تكتب على الفلوس، ده عبد الله الشريف الفنان الرائع بحييه جدا، لوحده يروح البنك المركزي مطلع قرار يمنع تداول امام الاموال المكتوب عليها ويا معتز. الخبل في مصر بقى رهيب جدا، بقى فيه كميه حقاره غير طبيعيه. القنوات الفضائيه في مصر بتعلن عن اغنيه جديده لشعبان عبد الرحيم، جابوه على عجل كنتش عارف يفتح عينيه عشان يشتمنا. حجم اكاذيب وضلال هذا العميل معتز مطر، عشان يا مواطن يا مشاهد تبقى عارف الناس دي اصلها ايه، بس لانه هربان صرصار في تركيا بيهاجم مكة ويهاجم بلدك وبيحاول يقومك وبيبثلك كل يوم اكاذيب، كل يوم اكاذيب. اشكر اولا عم شعبان عبد الرحيم، اولا بحييك بجد، وبشكر اسلام خليل. اول اغنيه شعبان عبد الرحيم يعني طربنا الشعبي الجميل ضد جماعه الاخوان وضد الخونه معتز مطر ومحمد ناصر وتميم واردوغان، لسه عاملها النهارده وبعتها لنا النهارده اول عرض ليها. عايزكم تركزوا مع شعبان عبد الرحيم وهو بيدوس الدوسه لضد اعلام جماعه الاخوان الارهابيه واسلام خليل. وانا بحييكم مره ثانيه والله، شعبان عبد الرحيم واسلام خليل. تعالوا نشوف شعبان عبد الرحيم قال عنهم ايه. الحكايه وصلت لاسفاف غير طبيعي وتدني غير طبيعي، وهذه الدوله باعلامها بمنقلبها بجنرالاتها المتبقيين اذا تبقى يعني، للاسف جزء من قضائها الكبير وصلت لمنحى اصبح مش يثير سخرية العالم، بقى الناس تتصعب علينا. ايه قلم على بوزه وشلوت، ايه بقول لك قنوات كلها تقولش نشيد الصباح. لا نشيد الصباح ايه، كان اسمه ايه اللي عملوه ولا نشيد الاطباء اللي عملته البتاع. كل القنوات المشاهد وصلت لحقارة رهيبة بتمارسها اليوم السابع الدعارة الإعلامية. على 1:30 رقصة معتز مطر مع أردوغان وتميم. يعني يا جماعة حتى ممكن تسخروا وتعملوا حاجات تكون فيها شيء من الإبداع. ما زال رواد السوشيال ميديا كدابين. أتحدى إن الحكومة دي، شوف يا جماعة بنتحدى كم تحدي تثبت أن الحكايات دي نبع من الشعب. يعني اتحداك هات لي فيديو زي ده مثلا من غير اللوجو بتاع اليوم السائع اللي هو ما زال الشعب. رواد السوشيال ميديا يعني عاملين معاكم الصح. الشعب عامل معاكم الصح او بدأ يعمل معاكم الصح، واللي جاي ان شاء الله اصح الاصح. رقصة ساخرة باستخدام الجرافيك لتشبيه معتز مطر بالخروف الذي يؤدي رقصة مع تميم بن حمد حاكم قطر واردوغان رئيس تركيا. اللهم وعدنا ان احنا نعمل الرقصة. مشاهد في قمة الحقارة لم يصل ليها حد من قبل. المشهد وصل لفتاوى بتطلع، ايوه فتاوى. داعية سلفي يشبه دعوات الاخواني معتز مطر باطلاق الصفارات بافعال كفار قريش. لا حول ولا قوة الا بالله. وقلم طاوع دعوات الاعلامي معتز مطر الموالي لجماعة الاخوان باطلاق الصفارات للتحريض ضد مصر بتصرفات وافعال كفار قريش. دعوات تحريضية يغلفونها بالدلالة على حب البلد. بقول لك جيل كامل بيعودوه على التمرد. السب والشتيمة ومحاربة الحملة وصل لمرحلة غريبة جدا، لدرجة ان في واحدة كده بتدعو لخلع الحجاب طلعت تطالب الناس يوم حملة الصفافير الاعتراضية بانهم يرقصوا يوم حريق القطر، يرقصوا على تسلم الايادي. ادعو جميع الاصدقاء الوطنيين الى مشاركتنا بعد قليل من الساعه 11 للساعه 11:30 في فيديو لايف على اغنيه تسلم الايادي. والمصريين الشعب كان محروق بالنار. اكتر اغنيه تصيب الاخوان بالتشنج والهلع والغيظ ردا على حمله تصوير في هذا التوقيت الهام. وبالفعل رقصت الدكتوره بنت المش مهندس وشتمتنا. انا واحده بحب بلدي ببساطه شديده جدا، وبحب مصر وبحب وطنيه وبحب الرئيس عشان هو رئيس مصر وعشان هو فعلا بيحب مصر. ولو عنده اخفاقات فهو انسان زي اي انسان، وكل رؤساء العالم عندهم اخفاقات، لكن انا متاكده ان الراجل ده بيحب مصر. ما حد يموت يعني، احنا مش في مسابقه نثبت مين هو ميت بإرهاب
ولا ميت باهمال؟ اهمال ايه اللي بتتكلموا عنه؟ واحد ارهابي هربان من مصر. كان في يوم من الايام معتز مطر ده، انا في يوم من الايام كان بيشتغل في بيتي. انا كنت بسمع معتز مطر ده في يوم من الايام على انه ثورجي، كان بيشتغل في بيتي. انا مش قادره انسى ان الراجل ده كان بيشتغل في بيتي، كان في فرد ما في عيلتي خرج من حياتي دلوقتي كان بيسمع معتز مطر على انه واحد ثورجي وعلى انه واحد وطني. النهارده معتز مطر بيطلع يعني بيطلع يحرض على بلد يعيني عينك. موضوع بشتغل في بيتي لاول مره، اصل انا اول مره اسمع، فتخيلت لاول مره ان انا كنت شغال عندهم في البيت كخادم، ودي شغلانه محترمه جدا، ولو اشتغلتها مش عيب والله، ولن تشعرني باي شيء، فيعلم الله. لكن تخيلت ان انا شغال في خادم، فقلت يعني دي اجيب الفيديو دي ولا هتعمل ايه؟ زي اللعبه دي اتاري بيقول لي شغال في بيتي، يعني البرنامج بنعمله كنا ثورجي بعد اكتشف الحقيقه. الموضوع وصل لعبث رهيب وجنون، انها تطالب بحرق شخصنا المتواضع زي ما قبل كده حرقونا على الهواء. مطالبه عاجله لسياده الرئيس بالضغط على المجتمع الدولي لتسليم الارهاب الدولي الهارب معتز مطر. يا جماعه ده اول ما يجوا يمسكوني كارهابي دولي اقول لهم يا جماعه، اوريهم الحمله، هيبصوا في الارض يقول لك اخس يا سيس الله يكسفك. دي اكتر الحملات سلميه في تاريخ البلاد، حمله بلا شعارات، بلا اي حاجه، بلا لحظه عنف. يا نهار ابيض. الذي لمح بكل خسه خلال تويته دنيئه منذ قليل لتنفيذ العمليه الارهابيه صباح اليوم بمحطه مصر، ماما اسمها حنفي، في اشاره لانطلاق صفاره الارهاب الاولى ضمن حمله التصفير الارهابيه الذين يتولون انطلاقها في مصر اليوم. هذا اللعين مطلوب حيا وباسرع وقت يا سياده الرخيص. كل مصري اصبح ليه ثأر في رقبته الان، وانتصارك خدتيه بالليل بالراس يا قط. الحمد لله ما شاء الله حريصه قوي. وعقوبته يجب ان تكون الاعدام حرقا او دسا بالقطار، اللي هو يعني مش الاعدام الطبيعي، لا. السلام لارواح ضحايانا المخدورين اللي انا رقصت لهم على 1.5 دينا ستايل. وسحقا لكل لعين ساهم باي شكل في حدوث هذه المحرقه للابرياء. ويل للمصفرين. الدكتوره بنت الباشمهندس. المهم وهي بتشتمنا وبترقص هجمت الفقراء في مشهد حقير. الناس الغلابه الفقراء اللي ماتوا، اعمل لي فيديو تدعي الناس للتبرع ليهم. فكروا في الضحايا، فكروا في الغلابه. دي عبير بتقول، فمترد عليها الغلابه الفقراء دول اغلبهم متعاطفين مع الاخوان. يخرب بيتك، بلاش شعارات يساريه فارغه يا بيرو. اللي ماتوا بتخطيط سواق من كرداسه، من الغلابه اللي بتقولي عليهم. الاغنياء الوطنيين الشرفاء اكثر شرفا من الفقراء الذين يكرهون الوطن ويتعاونون مع الارهاب. دينا تقريبا حجزت شقه في العاصمه الاداريه الجديده، وبدات بدري تحقق نبوءه الله يرحمه احمد خالد توفيق، سيتركون الشعب يولع بجاز ويسكنون في عاصمتهم. المهم الدنيا قامت على كلامها الحقير ده على الفقراء، والمحامين قالوا هيقضوها والكلام ده. طبعا مش عشان حرق معتز مطر، لا، عشان الفقراء. فبلاغ يطالب بضبط واحضار الدكتوره بنت الباشمهندس بسبب تعليق الفقراء وضحايا القطار. المهم بعد القصه دي طلعت تقول للناس عايزه تثبت براءتها. وانت عارف كمشاهد لو ما جاوبتش على السؤال ده هشعر بتقصير شديد من ناحيتي، لان انا قدرت اوصل معلومات لحضراتكم. انت عارف اللي عايز ينجو في هذه البلاد يعمل ايه؟ شاطر، انا اديتك فرصه تكون جاوبتها مع نفسك، انما انت المفروض تكون جاوبتها. قالت لهم الاجابه المفضله للشعب قطيع الشرفاء،